تظلن خمخمات ومحمضات على هالشان، مش تردن غايب 25 وحاضر 20، وتردين كوستر كاملة تروح وياك للصالون دفنه هي، تردين خالاتي وخواتي وماماتي صديقاتي وتنقرزين علينا وتجعبلين، وتردين لحية وتردين عضلات وتردين ايعاض تردين cute. اي تعال لي، وعند صاحبي راح سوريا جاب له وحده هي والفرخ مالها 750. داعت علي تظل الشباب راح تهج، راح تروح للدول، لمصر، سوريا، لبنان، ويجيبها تقبرني تقبشني وابن عمي والدليل دلال. ظل انت ظلي ظلي حتى من تتزوجين يا مكبوسه يا دايسه يا داء القطط، دول بين الزلمة الدولب بيناتنا علي خلينا يوقع شعره وتوقع حواجبه ولازم الريجان. داعت الرضا انا عندي 10 ملايين ما اروح اجيب لي شلعه. داعت امير المؤمنين اجيب لي منشاه كاملة. تعال انه هذا صاحبي شو يقول لي؟ يقول لي جد العروس، يقول لي معلم واذا تاخذ وحده ثانية بعطيك وحده ختياريه لابوك. ختياريه يعني شنو؟ يعني اربعينيه خمسينيه مثل ام عصام تعال لي هاي بالمسلسل السوري.